طلع عم مروق على البطات. بس ليش هيك ايديها؟ إيه. يا ماما هي هيك البطة، هي هيك. عن جد كثير حلوين. ما شفتوه؟ يا عيني عن جد طلعوا مع أحلاهم ما شاء الله. تعال ماما ادخل. تعال عندي. ايوه شوي شوي يا عمي، شوي شوي. ايوه صار دور سند افندي. هي ما بينسبح فيه، يعني ما بدك تسبح تفهم منها. هلا بعد شوي بنطلع لفوق. بيقول لك هي ما بينسبح فيه. إيه هو الولد عم يخبرني انه لا، انه ما لا بدي تجرب اسبح. معي، لا تجرب معي وتعزمني على السباحة. هلا طلبوا أكل. عمري يعني خلي لي قلبكم. بس نروح نسبح بالبحر، okay؟ اي والله اليوم candy لسنود ولا ما جايب كيلو؟ بدك candy يا عمرو ماما؟ جايب، ما بيقول لا اكيد. طلعوا ال candy شوفوا، بس بشرط، بشرط بدنا ناكل بالاول. سنود ما بده شرط، سنود ما حدا بيتشرط عليه. وين العضلات لشوف؟ بدي هديك الايد. شو هاد؟ شو هاد؟ قولي ضحكتك مين عمل معنا. تن؟ عمل تن؟ عمل تن؟ اجوا اجوا اجوا، شوفن شوفن للبطة. اجت البطة، اجت البطة، لا تخاف، ما أخذت. لا مو صار قريب من هون. هذا حبيبي سنود البطة. هاي ريتشو وننوش ما بيفترقوا. ايه ننوش بتشوفوها بالشهر السابع وطلع مثل البطة. مثل البطريق، ماشي مثل البطريق. بابا. اخيرا وصل الاكل. الله وكيلكم مريم جاعت كثير ودقت فوق العشر مرات. قلت لها أوه. لا عمري على فكرة العجينة كثير منيحة. ماما حطينا حطينا بسرعة، انا جعت. رجعتي؟ يلا بس خلينا نطلب بس ليك كله اطلب الصحن. هي تفضل يا ماما. سنود تسنيم تعي يا عمي يلا. ما بدك بيتزا؟ يلا يا ماما، يلا يا روحي، يلا. يلا استنوا، تعا تعا سنود لجنبي، تعا يا عمري مشان طعميك. ها عيوني ما رح توسخ حالك بقى، بس اقعد جنبي مشان تاكل اذا لازمك شي. تعا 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 بروك جنبي. بدك تقعد جنب جنب يزن؟ طيب يلا روح روح يزونة. ماما حط جنبك يزن، حط يزن، يزونة حط جنبك يزن، تفضلوا. حط جنبك سنودة. okay يلا حباتي صحتين. ما تعدوها بطاطا بس انا بدنا برك جبنة كمان. وهون مشاوي. هاي الرقائق الجبنة هاي شو هاي؟ ورجيني لشوف يا بسم الله. هون نزل عنا الطاووق، فتنا صار في تحدي بيني وبينهم على الطاووق، إذا بيطلع ناشف ولا لا. الجوانح بدكم ننزل بعد؟ ننزل شي جوانح؟ ليش حسيتهم قلال؟ ان شاء الله ريته افصح. روح بكار لنشوف بالاول. ما تعدوها بطاطا. شو انت اللي قبله؟ اعمل لها هيك. طلع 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 طلع. ايوه لا ما عم بشوف. بس نار نار. شايفين جبن والله ساخيانين. اسقس دراسي صح. صح. وينه بكري؟ بكري بكار حامد ديار وينه؟ هلا وقت يطلع لفوق دق له دق له دق له. الله بقل اللعبة. مو طيبة كمقبلات طيبة، لسه ما فتنا هونيك. بينزل الاكل سخن، برافو عليهم. ما نزلوا بارد، نزلهم كلهم سوا. فيهم تبوله فتوش هونيك. يلا هيك جيبوا شيء ما بيشبه شيء، بس ضروري تشوفوا هذا ال view اللي وراي. نعم انها ليست اوروبا، انها ليست، بس ضروري تشوفوا هذا ال view اللي وراي. نعم انها ليست اوروبا، انها ليست سويسرا. ماشي حالها. هلا بدو هات لشوف. هي اطيب. جاية شوي. Very nice. نار جبنه. هذا كثير سخن. يلا خالو، يا بتلحقوا يا ما بتلحقوا، راحت عليكم ها. شلون التبوله ولا فتوش؟ على عيني. التبوله. بدنا اياه جبنه خبز. الجبنة كثير سخنة. هاي مع دبس رمان وجوز. هاي الدقة شو اسمها؟ محمرة هاي. طبت وردة حبنا البندوراي، طبت وردة حبنا عبال. والله على عيني. هلا انا ما كثير يعطيهم حبيت العافية البلد يا رب. بصراحة. ايش لك تبول؟ ساعة ونص. هات. هي حد بتاكل حد انت؟ ناكل ناكل. كلوا حد. كل هاي خالو، كل هاي، يا بتلحق يا ما بتلحق، انا هون بخوف انا. ايوه اجى الخبز. تكرم عينك. الله يخليك. خلص مش الحال، ما نحن قاطع، انا بالنسبة لي قاطع الخبز، بس شو بدي اعمل؟ كانه هذا اسمر والله، برافو عليكم. تمام هيك. اي تبوله وما تبوله وحركات. شيء ما طيب بيشبه. والله اعطيني محرم محرم بس. ابراهيم هاي كثير طيبة. يلا. امانه. بخبز ولا شو؟ خبزه بلا خبزه تؤكل على جميع المذاهب. بلغ. بسم الله وتوكلت على الله والله اكبر. شو بك تعمل شو اسمه عملية؟ داخلين على الجهاد، هذا اكل بده جهاد. بس لحظة، هون في شيء غريب. ها؟ في شيء غريب. وهو التبلة هاي الدهنينة هي محمرة غريبة عجيبة عن جد. فيها بصل. هلا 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 بشوف انا على الطعم هيك ما راح احزر. شو اسمه؟ هاتوا لشوف. حطوا لنا توم هون، بس خليني اكل بلا توم مشان ما اضيع الطعم ده يعني. اعطيه صحنه. خشبه طالعه من السيخ طيقه جوا. شو هالحظ؟ ثانية حطيه عندي. طيبة. هلا لدوقها. والله على عيني. شوية توم. فهمتي؟ ابو يعقوب. حطيتوه حطيتوه؟ لا ماني مبسوط. بدكم بنوصي، ايش بدكم؟ ما عندي مشكلة. انا بدي بس ليمون. نحن اكلين بس على هذا المناخ جعنا، هذا الجو بجوع. لا انا بدي والله. يلا بقى حطها هيك. شيء ما بيشبهه شيء عن جد. البطاطا ما جاهزة. لا هون fresh هاي، شايفينها؟ مع انه والله هاي المفرزة. لا ممتاز. لا لا نظامي. يلا ناكل الجوانح. بصراحة أنا ما بمل منهم، بحبهم. طيبين. هون حطيت ليمون. دللتكم منيح بهاي السفرة، لا تقولوا لي لا، بهشم جمجمتي اللي بحكي. طعميتكم قبل ما اكل. لك بدي حاج تاكل صبيح، حاج تاكل بيتزا. وينن الجوانح؟ تبولة كثير طيبة عن جد، بس ناقصة شوية حامض. حط الأحلى هدول. مطرح ما يسري يمري. يلا ناكل الجوانح بصراحة. يلا ناكل. تسنيم. ما بيشبهوا شيء. بدك منها؟ عيني عليك يا ريتو. اخي الحمص، ما عم ناكل حمص. مثل الفجر. يلا. يلا. حط بينك وبين بصرين. طب بكار حامد ديار. بكار. بالليل والنهار. بالليل والنهار. لحظة. حط بينك وبين بصرين. طب بكار. مثل الفجر. يلا. يلا. عدد النفس. ايوه. يعني لا يلا ناكل يا حلوين. شايفين جبن؟ والله عن جد. سخيانين. يا عيني صح. وينو بكري؟ خيار وينه؟ هلا وقت دق له يا زلمه. دق له. صحتين دق له. يا عمري. أو لحتى ندوق البرك ومبينين عم يقش قرش. ضروري شوفوا هذا ال view اللي وراي. نعم، انها ليست اوروبا، انها ليست سويسرا. ماشي الحال. وين؟ هلا بدوق. طيبين. جاي. Very nice. ونار الجبنة. الأكل كثير سخن. يلا خالو، يا افتحوا يا ما افتحوا، راحت عليكم. ها. قلتك شلونك، تبولة ولا فتوش انتي؟ تبولة؟ بدنا اياها جبنة خبز. الجبنة كثير سخنة. هاي مع دبس رمان وجوز، هاي الدقة شو اسمها؟ محمرة. طبت وردة حبنا البندوراي، طبت وردة حبنا. والله على عينك. هلا أنا ما كثير بحب يعطيهم حبة العافية. البركة بصراحة. اكتب لك تبول. نص على نص. هاي حد بتاكل حبتين كل حد. كل هاي خالو، كل هاي افتحي يا ما افتحي، انا هون. الله يخليك، خلص مش الحال، ما نحن انا بالنسبة لي قاطع الخبز، بس شو بدي اعمل؟ لانه هذا اسمر والله. يلا ناكل الجوانح. بصراحة أنا ما بمل منهم، بحبهم. طيبين. هون حطيت ليمون. دللتكم منيح بهاي السفرة، لا تقولوا لي لا، لهسه مجنجنتوا الضحك. طعميتكم قبل ما اكل. لك بنتي حاج تاكل صبيح، خلي تاكل بيتزا. خلينا. وينن الجوانح؟ بدها اثنين بقى عشان النوم. تبولة كثير طيبة عن جد، بس ناقصة شوية حامض. ف خلينا ندوق الشيش، حتى مع الثوم. لا تبخشي ايدي يستر عبدك. سلمت ايدك. والله غير شكل طري وما جابوا لي ناشف. دبس رمان، يا عيني عليهم يا عيني. طري وما ناشف ابدا. في عالم بشدوا عليه كثير بالشوي. لا، ننوش تعلمت سر المهنة. الله، شوف لاني شلون بنسوي نحن؟ نفس القصة. لا شلون بنقعد نتاكل الفخذ؟ الفخذ شو الطري؟ نحن كمان هيك بتاكل الشيش، بس بطريقة معينة كل عليهم. بقول لك عشان حبة البيتزا. ايه. أخيرا روقت على أكلي. عملت سفرة. تبولة إذا ما كانت حامضة منيح ما طيبة. ايه. والله هاي الدقة، هاي مثل الدقة يعني. الأكل كثير طيب. ايه.